السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بك سيد رحماني. وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته. مساء الخير، بونسوار أزول تو الموند، أهلا وسهلا. لقاء جديد يجمعنا في اللايف هذا في الظروف الحرجة اللي تمر بها الجزائر حاليا في خضم المؤامرة اللي قاعد يجهز فيها خاين الأركان والناس اللي معاه. مؤامرة تستهدف أولا زعزعة الأمن في الجزائر وتستهدف وحدة الشعب الجزائري. وعلى هذه العنوان نتاع اليوم هو قصف الانتخابات. قصف الانتخابات يعتبر واجب، يعتبر واجب، يعتبر واجب. الجزائر أمانة في أعناق كل الجزائريين، وباش نحافظوا على الأمانة هذه لازم تقصف الانتخابات هذه وما تكونش، لأنها دوليا وعالميا عند مثقفين العالم، عند السياسيين، لي زون بوليتيك، لي بونسور بوليتيك de par le monde maintenant savent que les élections en Algérie c'est une grande mascarade. الانتخابات في الجزائر ماشي مهزله، مش مسرحيه، مي مهزله، لأن المسرحيه عندها قدرها، لكن هذه مهزله يقوم بها جاهل الاركان، خاين الاركان والناس اللي معاه. دونك حذاري حذاري حذاري، ان تمت الانتخابات فذلك يعتبر جريمه في حق الشعب الجزائري، وسوف يفضي عن جريمة تقام في حق الشعب الجزائري. وجدوا الميليشيات نتاعهم لقتل الشعب الجزائري ولزرع بوادر الفتنة وزرع الدموية. العنف في يد القايد صالح، العنف هو خاين الأركان، والعصبة اللي حاكمة الجزائر هي من يدعو للعنف وليس جبهة القوى الحية. هذو الناس اللي يدعوا للعنف. تفضلوا بالأسئلة. مساء الخير سيد رحماني. مساء الخير. احنا شفنا هاد لي دو جور في à l'étranger pour le vote. On a vu qu'il y a eu des votes truqués. De toute façon, on s'attend pas à plus. Hein. Ils vont truquer les urnes et ils vont peut-être même voter à nos places. C'est clair. فوطة واحد، فوطة واحد، ما فوطة حتى واحد براتيكمون. Oui, ما فوت حتى واحد بصح ما فوطة حتى واحد. مي بيان سور. احنا عارفين d'ailleurs كولوش قال لك si voter changer quelque chose, il y a longtemps que ce serait interdit. جابوا هذاك المعزة تاع شرفي كذب عينيه. دخل عمره يقول لهم قدام القنصليات الناس تظاهروا من اجل الانتخابات. يعني ماشي كذب، جاز الكذب بالهيه. عيب حتى هادو هما الحركه، هادو هما اللي كانوا يخدموا مع فرنسا بكري، هادو هما الحركه ولاد الحركه. مي هادو هما اللي ما عرفش الحركه بكري اللي ندبحوا. هاهم قدامك درك، راك تشوف فيهم شرفي والناس اللي زيو. مي هادو هما. الانتخابات وقفت في الخارج، ما كانش انتخابات في الخارج، ما صراتش. سايتي انولي بور تروبل dans l'ordre public، ما صراتش. Mais il y a le chargé de communication auprès de l'autorité nationale indépendante des élections. Il a qualifié d'acceptable le taux de participation de la communauté nationale à l'étranger. C'est un mensonge. C'est un mensonge. Le nombre de votants ما فاتش 100 votants. Impossible. ما فاتش. Sur toute la France. Sur toute la France. Sur toute la France. Je pense Dans le monde ما فاتش بالك 200. وما كانش. ما كانش انتخابات، ما لازمش تكون انتخابات. ما لازمش تكون انتخابات، ولازم الشعب الجزائري يفهم. الناس هادوم دايرين انتخابات كمهزله، هما ما يستعرفوش بالانتخابات. هما اصلا ما تهمهمش الانتخابات، هي تهمهم المهزله اللي قدموها باش يخرجوا الارنب نتاعهم اللي باش من بعد من وراء ظهره هو رايحين يقتلوا الشعب الجزائري، رايحين يحركوا الميليشيات نتاعهم ويلقيوا الرصاص على الشباب، رايحين للعنف. هاد الناس رايحين لتقتيل الشعب الجزائري، رايحين يخلقوا مرحله زين تاع التسعينات كيما خلقوها في التسعينات، رايحين يخلقوها في التسعينات. جابوا لنا غول وسمو بولحيه، الخطره هذه يجيبوا لنا غول ويسميوه لنا الفوضويين. سماو شعب كامل فوضوي، سماو شعب كامل جرثومه. وما تعولوش على القوى الاجنبيه تهدر، لانه الثوره هذه الجزائريه هذه، الشعب الطائر هذا ما عندوش ممثلين. دونك في الحاله هذه ما كان حتى واحد يهضر عليه. كون يخرجوا رايس شغل مدوا الموس
القايد صالح باه يذبح الشعب. وفي اخر الفيديو، لا ماشي في اخر الفيديو لان بعدوا يقطعوه، رقم 1 نداء من جبهة القوى الحية إلى الجنود وصف الضباط الخدمة الوطنية الفرار، طيشوا السلاح وديزرتيو من لي كازارن، لأنه حنا جيش تعبئة و70% تاع القوى الجزائرية خدمة وطنية. صحاب الخدمة الوطنية ما تشاركوش في الجريمة الوطنية، ديزرتيو لي كازارن، فرغوا لي كازارن وخرجوا، زرطيو. ونبقى نعاودها نبقى نعاودها. D'ailleurs, Monsieur Rahmani, on a vu qu'ils ils ont encore une dernière carte مع الدواب الإلكتروني راه معقب لا كابيلي، حابين يعزلوا لا كابيلي du reste de l'Algérie. قضية لا كابيلي هنا نتوجه، وقبل اللايف دار حديث بيننا. حقيقة صراو دي غراف بارتو، لكن أقصى درجة تاع لا غراف كانت في لا كابيلي. برافو لا كابيلي، برافو لا كابيلي، برافو لا كابيلي. اي سي تري سامبل، قلتها البارح ونعاودها ونقولها ديما. لا كابيلي بور موا سي لو تمبل دو لا لوت بور لا ديموكراسي اي لا جوستيس اي دوبوي لانديبوندونس. حنا برك ما كناش نفهموا الميساج باسكو المعلومات كانت تلحقنا القسنطينه والوهران والتلمسان والصحراء، معلومات مغلوطه على البلاد القبائل. لكن القبائل صح احرار، صح رجاله، صح فحوله ومنظمين. كذلك باقي مناطق الوطن رجاله وفحوله، لكن خاصنا التنظيم. دونك ماذا بينا ناخذوا لا كابيلي كمثال ونتنظموا كيما تنظمت لا كابيلي، وما لازمش تعزل لا كابيلي. ولا كابيلي جزء لا يتجزأ من الجزائر. Il n'est nulle question et il ne sera jamais question que la Kabylie se détache de l'Algérie. Jamais. Jamais. Et ceux qui veulent détacher la Kabylie de l'Algérie et l'isoler et la massacrer, c'est Gaïd Saleh ou الناس اللي معاه. Donc toute l'Algérie لازمها تنوض النوضه نتاع لا كابيلي باش هاد الكلاب ما يلقاوش رواحهم، لانهم حابين ياكلوا الشعب الجزائري بالطرف. اليوم ياكلوا لا كابيلي، غدوه ياكلوا بني مزار، غير غدوه ياكلوا ناس الصحراء، من بعد يلحقوا للشرق، من بعد يروحوا للغرب، من بعد ياكلوا ناس تلمسان. هاد الكلاب سي دي كريمينال، سي لي دوبرمان دو كولونياليزم. Ils sont là pour massacrer le peuple. على هذه يحوسوا يخرجوا أرنب رايس. وأعيد كذلك من الروح الوطنية ومن الواجب الوطني على القوات المسلحة إخلاء التكانات إلى ديزرسيون جينيرال. على القوات المسلحة وخاصة ناس الخدمة الوطنية طيشوا السلاح وخرجوا من الكازارن. Monsieur Rahmani, pourquoi spécialement la Kabylie? Je sais qu'ils sont bien organisés, mais pourquoi parce que شفنا même قسنطينة ils ont fait grève. صحاب عنابة c'est crescendo، هما بشوية بشوية بداو ب 50%، راهم طلعوا 60، راهم 70% voire 80% de grève. C'est vrai que la Kabylie ils étaient préparés 100%, mais les autres villes aussi. Alger aussi sont en grève. Oui, mais la Kabylie, où est la Kabylie? La Kabylie 1, elle est très proche du centre de décision d'Alger. C'est la zone d'Alger réellement, la Kabylie. D'ailleurs, c'est la première région militaire pratiquement, la Kabylie, à part Bjaya qui fait partie de la 5e région militaire. Mais la Kabylie, Kamla, pratiquement, c'est la première région militaire. C'est le centre de Alger. En plus, Alger, la capitale, 70% si ce n'est plus, d'origine kabyle. Donc, il faut une focalisation sur le moteur de la révolte politique algérienne. Donc, quel conseil pourrez-vous donner à tous les Algériens aujourd'hui? Tous les Algériens, c'est de se mettre en uniformité avec la Kabylie. Grève qui m'a fait de la se soutenir qui m'a fait la Kabylie. Suivre l'exemple de l'organisation de la Kabylie. نتبعوا التنظيم نتاع منطقة القبائل. هكذا باه يفهموا باللي الجزائر بكل منظمة والثورة ما عندهاش قيادة، لكن ثورة حقيقية ومنظمة. Le conseil aussi que الناس ما يشوفوش بزاف الانترنت وفيسبوك باسكو كاين لا فيسبوك ولا تاع قايد صالح وصحابه باش نتفاهموا. 10%
و90% تاع القايد صالح والامارات والسعوديه والذباب نتاعهم والاذاعات. ما من الناس، كاين ناس اللي رايحين يفوتيو ما على بالهمش حتى على واش حين يفوتيو. كاين شياب كبار فوطاو في بياد الزبل هنا في فرنسا، لقاو ناس مدايرين بيدون يفوتيو راحوا فوطاو معاهم ما على بالهمش. هاي النوعيه. حتى من القانون يحمي ضد هاد لي براتيك، لما تستغل الضعف نتاع شيوخ كبار ولا ولاد صغار، القانون يعاقب على الامر هذا. الله عز وجل في سماه قال لك اذا خاطبكم الجاهلون قولوا سلاما. حنا الجاهلين حاكميننا ماشي يخاطبوا فينا. والجهل وش يعرف؟ انسان الجاهل وش يعرف؟ ما يعرفش الهضره، يعرف العنف. انسان الجاهل ايها الشعب الجزائري، الجاهل ما يعرفش الهضره، ما يفهمش الهضره، يعرف العنف. Il y a un commentaire, le trucage est là et ils vont faire passer leur mascarade sous les yeux du monde entier. Quelle est l'étape à suivre? L'étape à suivre, déjà avant, je demande que les hommes de troupes HDT, Junud, Saf Dobbat, du service national désertent. Ça serait un coup qui rejoint le peuple. Dans la même lancée du coup, قال لك لا أظن أن الجيش سيستجيب لهذا المطلب. حنا نمدوا تعليمات توعوية من أجل التصدي للانتخابات. الجيش لازم يستجيب في الحقيقة، لأنه الجندي ما يلبسش مليح، ما ياكلش مليح، ماهوش عايش مليح، ما يخلصش مليح، وما عنده حتى مستقبل. أكان متعاقد أم كان خدمة وطنية، وكون تدخل البلاد في عنف، أو الجزائري الضعيف راح يواجه الجزائري الضعيف، بصح لقى يتصالح ولادو ما يقيسهم والو، داو دي مليار وعايشين في دي زون فيرت. دي زون فيرت واش معناتها؟ اون زون فيرت بروتيجي. والجيش الوطني الشعبي كما نقولوا درك نحب نسميها، نعدلوا التسميه تاعو الجيش الجمهوري، الدور نتاعو حمايه الوطن والشعب الجزائري، ماشي تقتيل الشعب الجزائري، لكن تحت قياده فاجر ظالم جاهل كيما القايد صالح الناس اللي معاه، راح يولي الدور نتاعو تقتيل الشعب الجزائري. دونك يولي جيش استعماري. دونك ايها الجندي انت حامل سلاح على الجزائر ولا ضد الجزائر؟ لا كان ضد الجزائر اقعد في التكانه وتب نفذ اوامر قايد صالح، ولا كان حامل سلاح من اجل الجزائر طيشوا، لانه حاليا القياده تاعك ضد الجزائر وقياده عامله. Monsieur Rahmani, vous avez dit qu'ils ont fait appel à des milices étrangères. Ils ont fait appel à des consultants, des spécialistes. Les milices, ils les ont. La milice existe déjà. Existe Donc, déjà. Hors le Djeish, qu'il y a des milices. Qu'il y a des milices. Vous avez à peu près Le gossip, c'est une milice. Oui. Le gossip, c'est une milice. Les voyous, اللي يخدموا مع المخابرات الجديده ومع الشرطه، سي دي ميليس. باسكو يسوفي دو ريان. وشفنا لي زيماج في الديبي تاع الحراك، الناس اللي كانت من ورا الشرطه ترمي بالحجر وترمي بالوحايد، غدوه كي ترمي كوكتيل مولوتوف على الشرطه راح ترد الفعل، الشعب راح يرد الفعل. لما يكون رد الفعل من الجهتين، الشرطه ما عندهاش القوه باه توقف في وجه شعب. دونك يقول لهم خرجوا الجيش باسكو الامر خطير. هاو الانزلاق اللي حوسوا يديو ليه. Donc, monsieur Rahmani, ils n'ont aucune pitié. Rodois, ils sont prêts à tuer les Algériens. C'est des sanguinaires. اقسم بالله ils sont capables يقتلوا 40 مليون جزائري ويحافظوا على مصالحهم. لازم الشعب يفهم، واحد جاهل وفي يده سلاح، راك شغل القرض وعطيتو كلاشينكوف، تحمل مسؤوليتك من بعد. مديتي لنا شامبونزي كلاشينكوف وشوف واش يدير. هذا قرض غوريل عطاوه كلاشينكوف، واش تسناو منه؟ يهضر معاكم يفهم ما يفهمش. سي دي زانيمو. dressés. Dressés, voilà. Vous l'avez bien dit, dressés. Dressés par le colonialisme. Ouais. Dressés par الاستعمار. وعلاه شحنا على لاكابيلي؟ ايبا لاكابيلي دو توتو على ريزيستي. ريزيستات لفرنسا من قبل فرنسا،
دو توت لا ريزيستي شحنه كبيره عليها سي نورمال سي اون زون دو ريزيستانس ben il faut la casser ils veulent la casser toute résistance مي على هذه ولازم الشعب الجزائري بكل يقول لهم لا ماشي غير لا كابيلي الجزائريين كاع ريزيستون il faut résister maintenant. Est-ce que vous pouvez donner un conseil comment résister? Parce que c'est la première fois que ce scénario se passe en Algérie, c'est-à-dire le refus des élections. C'est la première fois depuis 62 il a Youmina Heda, c'est la première fois que les Algériens refusent d'aller aux urnes. Comment résister? Déjà les grèves, c'est une résistance. D'accord. Il faut bloquer les bureaux de vote. كاين ناس لاموا عليا قلت حرق المدارس احرقوا لي بيرو دو فوت ونعاودها تعرفوا علاه باسكو نحرق اون ايكول اللي هي بيرو دو فوت باش ما يجيش غدوه الرصاص في ولادي نحرق باطيمه وما يموتش الشعب بالرصاص لانه لا كنخرجوا لكم رايس حتى ليكول هذه اللي خايفين عليها ان نو سيرفيرا ريان تقري ولادكم الجهل والعمى ما يقريهم والو. Ce qui est déjà fait. Hein. Déjà, c'est fait. Il faut déjà voir l'état les écoles. Et l'état des écoles. C'est-à-dire brûler pour brûler. Et le niveau des élèves. Monsieur Rahmani, on peut pas. J'ai une question. Non, Monsieur Rahmani, on peut juste parler des soi-disant les 20 ans pour Ouyahia ou Sellel ou pourquoi ils ont préféré les juger maintenant parce que il faut expliquer pourquoi ils ont voulu les juger maintenant ils auraient pu attendre. Madame, c'est نفس المهزلة. Voilà. Sur le plan juridique, quand vous avez expliqué tout à l'heure que éventuellement pour bénéficier d'une grâce présidentielle puisqu'ils ont été jugés. أنا نقول لك هذه مهزلة. يخرجوا رئيس ما يبقى لا ويحيى في الحبس لا سلال في الحبس لا حتى واحد في الحبس. يخرجوا رئيس تالمو رايحين يقمعوا الشعب هذا يخليوه الهواء ما يتنفسوش والله ما يعود على باله شكون في الحبس شكون ما كانش. ديجا اليوم القمع اللي صار لي زيتوديون لي زاريستاسيون الضرب ويقولوا رحماني عنيف كي كنت نقول لكم من الاول ضربوهم الستين لوات الوزراء قعدوا حطوا لهم حد ديال ديبار. Justement, il y a eu des slogans aujourd'hui. Il y a les l'ar, il y a les l'al, le policier ou la hagar. Entouma عسوا عليهم وحنايا نحوهم. C'est-à-dire que les étudiants ils lâchent pas l'affaire. il faut pas lâcher. Il y va de l'avenir. هذا مستقبل الطلبه ومستقبل الناس ومستقبل حتى الشيوخ الكبار اللي ما زالت عندهم ربي يطول في عمرهم عندهم مستقبل في الجزائر هذه. لكن هاد الناس حبوا يغلقوا السماء والهواء والماء على الشعب الجزائري ويقتلوه يدفنوه. ils veulent tuer le peuple. il faut كيفهموها وهادو ناس جهله ماهمش تاع هضره من بكري نعرفوها. يقول لك الحر يفهم بالغمزه والبهيم يفهم بالدبزه. هادو ماهمش تاع هضره. il faut bien comprendre. قايد صالح ماهوش تاع هضره. قايد صالح تاع الضرب موش تاع هضره تاع ضرب تاع كف موش تاع هضره. كي نقول قايد صالح سي جوست ان سامبول اللي زيو بكل. ونزيد نروح معاك من البعيد والناس اللي تعرف الجيش الوطني الشعبي في لي زاني اللي فاتوا هادو اللي تسمعوا بهم درك جنرالات ماجور المخير فيهم كان رخيص المخير فيهم كان شيات. اكزاكتومون المخير فيهم ما كانش راجل في وسط صحابه. D'ailleurs, il y a plein de généraux maintenant en fait. المخير فيهم ما كانش راجل يا طلنطون كانوا يتمسخروا به. Système Bouteflika. Merci. اكزاكتومون بوتفليقه طلع الطحانين اكارت الرجاله جوستومون بور بريباري لا فاز هذه. لكن هادو ناس تاع كف ماشي تاع هضره. اي بي بوكو دو جون يقولوا وي سلميه سلميه لحقت عندها دي ليميت. كي تجي تضربني بالرصاص سلميه وما كان حتى ثوره سلميه نجحت في العالم. تحوسوا على الهند
السلميه تاع غندي قسمتها على النص اي دي مليون دمار ودرك كاين ان كونفلي ميليتير. السلميه عندها حدود، السلميه مع الناس اللي تفهم، السلميه للعالم باش يفهم باللي الشعب سلمي، الشعب يطالب بالحقوق نتاعو. لكن درك البرلمانيين في اوروبا اعترفوا باللي كاين قمع الحريات. العالم درك اعترف باللي الانتخابات مهزله. كي نعود انا المواطن، انا لوم، الانسان اللي عايش في العالم 2019 مقمع اوبريسي وما عنديش حق في التصويت اي مون افي ني با ريسبكتي. وشي هو الحل؟ اصحاب السلميه تصعيد سلمي، روحوا للتصعيد السلمي. بصح نقولها لكم من درك، هادو ناس والله غير تاع دبوز، والله ما يفهموا الهضره. بصح نبداو يديروا لهم في لابريسيون شي رحمانيه، دي كوبور دو، دي كوبور ديليكتريسيتي، بالعقل اون سون واحد لاتموسفير. اقسم بالله كون يخرجوا رايس يرجعوا الشعب الجزائري للعصر الحجري. شوفوا مع الازمه الاقتصاديه اللي داروها هما، مع الازمه الماليه، مع الطباعه اللي حين يوليو لها تاع الدراهم، مع سوء التسيير تاعهم، والله اني يرجعوكم للعصر الحجري. D'ailleurs, Monsieur Rahmani, vous avez conseillé aux Algériens de ne pas sortir la nuit. وراهم مازال يخرجوا في الليل واليوم في وهران ils ont été il y a eu des blessés. سي او هاد العصابه هي اللي قاعده تخرج في الناس في الليل. باسكو ورا لو 12 الناس اللي يخرجوا في الليل رايحين يبروفوكيو دي زانسيدون باش يرميو عليهم الرصاص. ما تخرجوش في الليل. وحتى كي تخرجوا اخرجوا في الاحياء نتاعكم وامنوا الاحياء اي اورغانيزي دي باريكاد وليترونجي في وسطكم ما تخليوهش يدخل. حابين تظهروا ما تروحوش الاحياء ما تعرفوهاش، في وسط الاحياء نتاعكم باش تعرفوا البراني. ما تخليوش البراني في وسطكم. Monsieur Rahmani, il y a une question. Alors, si je vous dis que le régime algérien et le régime syrien, c'est du copier-coller, qu'est-ce que vous en pensez? Non. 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 Le régime algérien est pire que le régime syrien. Le régime algérien est pire que le régime syrien. Le régime algérien est pire que le régime syrien. لأنه le régime syrien, même s'il est considéré comme étant un régime criminel, mais il y a une chose, ما حكمهمش جاهل. Alors imagine حنا اللي حكمنا جاهل. صرنا رابعه تاع اللوحه ومدوبلي فيها 4 خطرات. وين كنت الابتدائي؟ ما تخش الابتدائي. ايه لوحه برك هو. باغي كي لا ان كوتش اون انجلي مسيو رحماني. بصح الكوتش انا واش سمعت قال لهم الكوتش هذاك ما قدرلوش، قال لهم كرهت منهم ما قدرتش نفهمهم. واش تفهم فيه؟ En anglais, il est en En train anglais, en d'apprendre. anglais. Vous savez, pour communiquer avec, comme moi déjà. Même le Gaïd Salah, si on veut le tuer, il faut pas viser la tête, elle est vide. Il faut viser ailleurs. Alors, Monsieur Rahman, il y a une question. Le gouvernement ne peut pas négocier avec le peuple. Il nous faut un représentant du Hirak qui va négocier avec le gouvernement actuel. S'il vous plaît, notre collègue. Messieurs, il faut des représentants pour que la révolte devienne réellement une révolution. Actuellement, le Hirak algérien, c'est une révolte populaire pacifique. Mais ce n'est pas encore une révolution parce qu'elle n'a ni directoire ni direction. Négocier avec ce gouvernement, oubliez, نساوها. gouvernement هذا يفهم بالكف. لازم الشعب ينيغوسي en position de force, ماشي en position de faiblesse. Pardon, parce qu'il y a eu un petit commentaire.
où il disait son coach s'est suicidé. Ah. Ça m'étonne pas. Ok, monsieur Rahmani, après le 12, pas de vote. Où ça? Bon, Hadi, c'est une question qui est revenue Très souvent souvent. عند الناس. On va parler de manière sereine et transparente. نهضروا بطريقة عقلانية وشفافة. الرأي الصواب والأرجح والأأمن أن هذه العصبة المتسلطة على الجزائر تعلن توقيف الانتخابات نزولا إلى مطلب الشعب وتنظيم مرحلة انتقالية وفتح مجال السمع البصري والمجال الإعلامي وتخلي الشعب يفرز الكفاءات نتاعو ويختار بطريقة عقلانية وشفافة. في الحالة هذه نحقن دماء الجزائريين ونمشيو لمرحلة حقيقية لبناء دولة قانون وعدالة في شفافية. وشكون pour assurer... سيناريو 1 هذا Ah, pardon. الأصلح. C'est Non, le mais du meilleur coup, cercle. qui pour assurer la période de Transition. المرحلة الانتقالية؟ معليش لارمي اوكي. سي با ان بروبليم. كي يفتحوا المجال السمعي البصري والإعلام ويفتحوا الصحافة ويخليوا الشعب يفرز الكفاءات نتاعو باش ننظموا مرحلة انتقالية، ما يهمش من بعد الجيش الوطني الشعبي الإدارة المركزية ما كانش إشكال، باسكو تكون هنايا سكون ابل لا بون فوا تاع انفتاح نحو نبنيو بلاد ضمنا جميع، بلاد وين تكون الوحدة الوطنية حقيقية. هذا هو المطلوب. احتمال ثاني أن قيادات عمليتية من الجيش الوطني الشعبي تقوم بالإطاحة بقايد صالح وجنرالات الأركان وبالجوفرنمون هذا، وتعلن توقيف الانتخابات وانضمام الجيش إلى صوت الشعب وتنظيم مرحلة انتقالية بانتخاب مفوضين الشعب من أجل تسيير الجزائر على أساس نظام برلماني في المرحلة الانتقالية، هكذا باش نفوتوا لبر الأمان. سيناريو 3 الشعب يقصف مكاتب الانتخابات. يقصف هذا سي ان ترم جينيرال، فهموها كيما حبيتوا وكيما تفهموها هذيك هي بعد. وتوقف الانتخابات بطريقة علنية صاخبة. في الحالة هذه لازمهم يروحوا المرحلة الانتقالية الدراع على دين والديهم. أخمج سيناريو يخرجوا رايس ويلقيوا الرصاص على الشعب ويدخلونا في ايطا ديرجونس ويبدا القمع والاعتقالات والاختطافات والقتل والترهيب والتهميش. في الحالة هذه احنا ننادي بتنظيم المقاومة، وأصبحت المقاومة دفاع عن النفس. وأكرر للمرة الثالثة أتوجه إلى عناصر وأفراد الخدمة الوطنية بالفرار من التكنات والالتحاق بالشعب. D'ailleurs, M. Rahmani, on a vu ils ont fait appel à un sanguinaire t'as les années 90. Marzag Hadek, je ne sais pas comment il s'appelle. Madani, qui fait appel intikhabat. قتل الناس حتى شبع ودرك يجي يدموند الناس تنتخب. Non mais les Algériens sont pas amnésiques. مدني مزرق. هاي جاي الجزائر أو جاي ترك. هذه الإجابة تاعي. عاودها باش يسمعك مليح. هاي جاي الجزائر وجاي ترك. نشارعوك تاع الصح الخطرة هذه. ماشي يفوتوا لك البومادا كيما وقت اسماعيل العماري وتوفيق. قال لك لا أظن أنهم سوف يتخلون عن الانتخابات، ستزور باش يخرجوا رئيس مهما كانت الظروف. فللحرية الحمراء باب بكل يد مدرجة يدق.
الحرية تنتزع ولا تعطى، والشعب طالب الحرية. Les questions se répètent, c'est il parle encore de la grève. Il faut la grève dans les 48 wilayas. Chacun surveille, mais au contraire, il faut s'unir pour essayer de. Attends, un conseil. On va clôturer على كل الولايات تنظيم لا غريف كيما صرات في لاكابيلي. لازم لا غريف تكون جنرال، لازم تصعيد جنرال. الخروج يكون في النهار، اخرجوا في الاحياء نتاعكم، اخرجوا اون جروب تعرفوا بعضاكم، ما تخليوش البرانيه يدخلوا في وسطكم. ديروا دي فيلي دو سيكوريتي، ديروا ناس يعسوا، سيرتو الطلاب كي تنظموا تعرفوا بعضاكم، ديروا الناس يعسوا، جماعه تمشي وجماعه تعس شكون يدخل في الوسط، باش ما تعطيهمش الفرصه تاع الانزلاق. الخرجه في النهار ماشي في الليل، ولا كان تظاهرتوا في الليل في الاحياء نتاعكم وعسوا البرانيه. اللي موش من الحي ما تقبلوش في الحي في الليل، لانه من العناصر نتاعهم. هذا النداء الاول، ما تخليوش لاكابيلي معزوله في النضال نتاعها والشموليه نتاعها. لازم الجزائر كاع غراف جينيرال، والغراف جينيرال ماهيش تضييع للناس، لانه لازم غراف جينيرال بصح ان سوتيان الشعب في بعضاه. اللي ما عنده يمد اللي ما عندوش، اللي خاصو يمد يروح يجيب من عند اللي ما خاصوش، اكسيتيرا. اون كوهيزيون، وحده وطنيه. يفو فانكر هذه العصابه بالوحده الوطنيه، بالتعاذر الوطني. ايبول كونتر ايبول، اي اون في فاس ا سيت فيرمين كي ديريج الجيري. هذا النداء الاول، لونيفورميتي دو لاكسيون. النداء الثاني، اي جو لو ريبيت انكور، que les soldats, les hommes de troupes, les sous-officiers et même les officiers désertent les rangs de l'AMP. Il faut vider les rangs de l'AMP. Rejoignez le peuple. Ne soyez pas aux ordres d'une bande de sanguinaires, criminels, traîtres à la nation. هادو هما ولاد أصارس وبيجار. C'est les traîtres à la nation. S'il n'y a plus de questions, j'ai fini. شكرا أستاذ حميدي.